هاي صحاباتي، واش راكم؟ سمحوا لي اليوم كان عندي تصوير طول اليوم، ما كانش عندي الوقت باش ندير لا story ولا نصور ولا ندير activités. نوعدكم باللي غدوه ان شاء الله راح يكونوا story غير مغامرات و activités و good vibes وحاجات شابه، parce que ال vibes راهي معفنه اليوم في السوشيال ميديا، ودائما وابدا بسببي. يعني كل مرة انا الموجه والناس تحاول تركب في هذه الموجه وما تقدرش للاسف. راح نوضح لكم توضيح بسيط جدا ونروح، بس كاني خارجه نتعشى، لي معزومه للعشاء. راح ندير لكم توضيح بسيط. ومادامني راني عندي اكبر engagement في الجزائر حاليا، ولا لي يوجعوا راسو يقول l'engagement تاعي راه zéro، ما عنديش ال views، ما عنديش مشاهدات، نحن نهضر على مايا تجي تجاوبني ولا يحطوني شي les pages نطلع في les vues. Eh ben حفهمكم، الناس اللي واعية وتفهم اللهم بارك، اللي ما يفهمش الله لا فهم. رانيش هنا باش ارضاء الناس، ليست غايتي. ارضاء صديقاتي و followers تاوعي وحبيباتي هو غايتي، ولكن ليس كل الناس، d'accord؟ ارواحوا نحكي لكم un petit détail. انا قضيتي قضية كبيرة بزاف اللي راهم داخلين فيها ثمانية متهمين. هاد ثمانية متهمين ما رانيش غير انا اللي شارعتهم، راهم عندهم قضايا من قبل وعندهم حاجات très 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 graves، مسوني انا، مسوا بنات الجزائر ومسوا الجزائر ثاني. هذه الحاجة الاولى. مثلا وحده فيهم هدرت كلام على بلادنا ما تقدروش تتخيلوه، ما تقدروش تتخيلوه. alors لا محبين يعرفوا شكون سبب القضية تاعي، هما deux instagrameuses تعرفوهم، وعندكم ال manager تاعي القديمه، هي la grande tête تاع كاع هاد الحكايات، هي اللي دير كاع هاد المشاكل، وهي اللي بدات وهي اللي حرضت كاع هادو les influenceuses، وهي اللي كانت معايا amie proche. هي وهاد les deux influenceuses هما اللي كانوا معايا amies proches وخرجوا تصاوري. وكاين واحدة اخرى ثاني خياطة كانت دير les événements et tout، جاني سالها دراهم كبار مازال ما رجعتهم ليش. ودوك نحكي لكم حكايتها. هاد الخياطة هي ex خياطه، دوكا ماش تخيط، ما باش اصلا اذا خياطة ولا الناس خيطوها تقول انا خياطه، ديك الله اعلم بها بين مولاها. كانت تخدم في تيفازا بالبنات. donc هادو كامل عندهم نفس القضيه، وعندكم زوج هادوك الشواد وعندكم des pages. donc هادو كامل راهم في القضيه. وهاد القضية تاعي ماشي غير انا، عندي قضيتي انا، قضية deux influenceuses واحد اخرين، وعندهم بزاف قضايا تاع تشهير وشب تاع سب وشتم وهاد الحكايات. وثانيت البارح لحقت وين هددتني بالقتل، قالت لي باللي وحده فيهم قالت لي بلي نضربك l'estomac تاعك اللي راهي مخيطه، وانا عمركم راني دايرة opération، قالت لي نضربك l'estomac تاعك وتموتي و je sais pas quoi ونقتلك ونجي لك لدبي ونعمل لك وكامل. هادو كامل ضفناهم القضيه. وثاني كانت تبعث لي les menaces، تبعث لي بزاف عباد من جماعتها، وين اعطينا دراهم ولا خرجوا تصاورك اعطينا. ماني خرجت لكم قدام ربي وعباده، انا اللي في كرشو تبن ما يخاف. نجيكم دوكا، القضية تاعي راهي في la justice وراهي في التطور الحمد لله، قريبا نشارعوا. حبيت نقول لكم بلي انا la grande tête تاع هاد القضية اللي صارت لي و les menaces والتهديد و même les vidéos لما يخرجوا دوكا و même لما يكذبوا على d'autres personnes زعما comme si باش يدوروهم عليا soi-disant، انا اصلا من بكري ما كنتوش معايا باش تدوروا عليا. donc شوفي، نبداو لكم la grande tête، هي ال manager تاعي القديمه، كانت manager تاعي وتاع اختي، هي la grande tête، هي المتهمه الرئيسيه. ومن بعد يجوا زوج الخدامة تاعها ال instagrameuses، قلت لكم زوج les instagrameuses، وحده خياطة تانيت، خياطة ولا je sais pas اذا يخيطوا لها ولا كت organiser soi-disant مهرجانات غير معترف بهم. هذه جاني لها دراهم كبار، راني طاكيتهم en justice عليها. وهذه كانت تخدم خدمة ما نحكي لكمش، هي ماشي خدمه، هي حاجة غير شريفه وغير قانونية في تيبازا، وبالشهود و les vidéos، les vocaux، التصويرات، والبنات الولاية اللي كانت تخدم بهم كانوا جايين يشاهدوا معايا عليها في القضيه. نكمل لكم، قلت لكم دوكا هادو كامل تفاهموا جماعة الاشرار هذه مع مجموعة من الصفحات تاعهم وشوية شواذ جنسيا، يعني سمحوا لي على الكلمه، تفاهموا كامل باش زعما كل مرة يحرشوا عليا، يحرضوا عليا مجموعة من معينة من الخلق من جماعة السوشيال ميديا. وانا ما على بالهمش بلي انا ما عنديش مشاعر اتجاه البشر، بشر اللي كيما هما ما عنديش انا مشاعر اتجاههم. انا ما نشوفك نجوز عليك هكا، نشوفك ما باش تموتي ما تغيظينيش. انا على بالي بلي انت عندك الشيطان au fond de toi، انا ما تغيظينيش. تسمى تخرجي تبكي في story باش تستعطفي الناس، انا ما تغيظينيش، parce que على بالي بلي انت انسانه لو كان جيتي حقانيه. انا بعثت لك في privé مقبله قلت لك واش كاين حنونه، غير الخير، on parle. انا كي يكون عندي مشكل مع انسان واجهي. انا بعثت لسيليا مقبله في story في privé قلت لها واجهيني حنونه واش كاين. علاه كي تهضري عليا في story؟ واش كاين؟ خلوني، راني مريضه، مانيش قادره، وخرجت تبكي في story. واش كاين؟ Je te connais même pas. يا بنت الناس، بعتي لي نبعث لك des messages privés. قالت لهم تلاقيتها soi-disant، هذيك الحجه، قالت لهم تلاقيتها في événement العام اللي فات. عام ونص عندها الحكايه، un an et demi. قالت لهم تلاقيتها في اوتيل في عنابه في événement، ما حبش سلمت عليا، ماشي normal، حبش تهضر معايا. ما نعرفكش باش نهضر معاك، وين نعرفك انايا؟ C'était la première fois نتلاقاو، ما راكيش صاحبتي باش نقصر معاك. لازم t'es pas ma copine باش نقصر معاك ولا نضحك معاك ولا. وكانوا عندي des problèmes وكنت مريضه ذاك النهار، j'ai pas eu le temps باش نخمم فيك وانا نسيت كاع. حتى دوكا قاعدة نرجع la mémoire، نسيت الحكايه. وانت بزاف كي دارتني في راسك يا اختي، انا ما نعرفكش، je te connais pas. بعثت لك quelques messages، تعاطفت معاك في les réseaux، ça veut pas dire انت صاحبتي. شفتك اول مره، لازم نجي نعرفك ونبوسك ونصور معاك ولا انا ماشي مليحه؟ لو كان جيت هضرتي معايا privé، نقول لك بلي ما بيني وبينك والو وما قلت لهمش، وبلي اللي جابت لك الهضرة راني معاها في la justice، وانسانه تخدم بالبلاد قادرة دير كلش، بلي c'est une menteuse، والناس اللي جابوا لك الهضرة هما اللي راحوا داوها الجري وداوها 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 العباد واحد اخرين وداوها كاع l'Algérie، بلي انا soi-disant نهضر عليهم. وانا والله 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 ورحمة بابا العزيز اللي في قبره ما راني سامعه بحتى واحد فيكم، ما راكم تكزيستيو في جد حياتي. راني في دبي، راني بقيت سكت ولا ما راني سامعه، ما تكزيستيوش عندي، ما رانيش. اخطو جدي، اخطو جدي، اخطو جدي، كل واحد يروح يخطي. وزادت لطينا بالله وراح تكذب على ساره اختي مسكينه. رجعي الابيزا لماليها. انا اختي حياتها كاع وهي راجلها يخدموا، اصلا الابيزا مش تاع اختي، تاع راجلها، وحياتو كاع ويخدم المغبون باش شرا ابيزا. تجي انتيا تقولها رجعي الابيزا لماليها، يا ال psychopathe المهبوله. انا نقول لك حاجة برك، ديري وش حبيتي، الناس اللي من طينتك برك اللي راح يامنوك. انا لو كان جيت في بلاصة سيليا نقول لهم ما يا رجال قالت بلي ما تصورش انا مع سيليا، ما تصورش على روح الله لا يردها، ونقولوا نفترضوا انا صح قلت، وانا والله ما كنت نعرفها même pas، ما كنت سامعه كاع بحكايتها ولا حكاية 300 ولا 400 ولا 1000 ولا I don't give a shit. انا متهمنيش انت وحكاياتك، j'ai pas le temps. انا هدفي في الحياة تجمع المال وسافر، ما عنديش الوقت ليك ولا لواحد اخرى، ما عنديش جد الوقت. انا الوقت لروحي مانيش لاقيته لقالك ليك. ما عليناش، كي كنا في l'événement تاع عنابه جات هذيك اللي نحاول نهضر بالزربيه parce que يستناو فيا برا الشوفير باش نروح rapidement. حبيت نفهمكم حاجة يا عباد الله، يا اللي خلقكم ربي. انا في حياتي ما جيت دخلت انستغرام هنا وهدرت على انسان ولا انسانه ولا كراشيت بنادم. انا ما يهمونيش الناس، همني روحي. انا ما عنديش الوقت، ما رانيش هنا في ال social media باش نعطيك فلان ولا فلتان ولا نقول فلان هدرت عليا ولا اهضروا عليا، كاع راكم مسرحين. روحوا خطوني برك بعيد، الهضرة عمرها ما بنات قصور. انا انسانه خدامه، ما عنديش الوقت ليكم. و est-ce que هذه سبه الناس يروحوا يبكوا عليها في story؟ ما يا رجل ما حبتش تتصور معايا وسلمت عليا à peu près. من نيتك اختي؟ وكل جا صح، ما عليش نعذرك. Pourtant هذه الانسانة اللي جات قالت لك، هذيك اللي كانت تخدم بالبنات في تيبازا، هذيك هي اللي قالت لنا بالك تتصوروا معاها ولا ديروا story معاها راهي محروقة. هذيك راحت هضرت في واحد القناة اللي واحد ما يشوفها، واحد القناة اللي دارهم ما يشوفوهاش، قالت لهم بلي هادو جماعة تكميم وجماعه كذا ولازم يتعاقبوا قانونيا، لازم يدوا للحبس. الناس اللي يخدموا بالبنات ثاني لازم يروحوا للحبس، الناس اللي دخلوا دراهم بالتبرح ثاني لازم يروحوا للحبس، اللي دايرين حاجة très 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 grave، اللي مارناكين نص l'Algérie ثاني، واللي سرقوا نص الجزائر، نص بنات الجزائر سرقوهم مساكن. انا وحده منهم سلك دراهم كبار ما رجعتيهم ليش. نهار جاوك les acteurs، les chanteurs من مصر ولا je sais pas انا منين جاوك، ما عندكش دراهم باش تخلصي l'hôtel، انا جبت من صاكي خلصت avec شهود كانوا معايا، كاين كاميرا في l'hôtel في الماريوت. تحبي نديك الماريوت كي مديت لك دراهم نديك، تحبي نبوستي ديك la vidéo نوريها كاع l'Algérie بلي دراهم جبتيهم من عندي باش خلصتي l'hôtel. انا ما نحبش نهضر الخير، انا ما نحبش ندير story ونقول انا وانا وانا، انا مانيش مسحقه buzz. انا من نهار دخلت les réseaux انا دايرة ال buzz، بصح تحبي نحط les vidéos هنا نحطهم للناس يشوفوهم. دوك نفهمكم القاسم المشترك بيني وبين هذوما les influenceuses وبين اختي ساره وبيناتنا كاع حنايا هادو تاع ال social media اللي راهم يبلبلوا، ومن بيناتهم سيليا. Que كاع عندنا نفس ال manager. كان عندي انا نفس ال manager معاهم، دوكا حبست معاها ça fait un bon moment. هاد ال manager كون نوريكم les contrats وكون نوريكم شحال يدخل على ظهر les instagrameuses هادوما، وكون نقول لكم ال chiffre d'affaires تاعها en noir و en blanc و en rouge، نقول لكم حاجه، désabonner جميع طلابز les réseaux. شوفوا les réseaux، c'est la fin، قريب la fin تاعهم، و la fin تكون على يدي، و la fin تاع هاد ال manager و la fin تاع بزاف ناس حتكون على يدي ثاني، parce que نسكت بزاف بزاف بزاف. بصح دوكا ما عندي ما نخسر، عندي une maladie اللي capable ما نطورش بها ونموت، mais قبل ما نموت ن venger من بزاف ناس اذتني. نبداو بال manager ونهبطوا طلابز، نروحوا les pages ونخلو الخياطة à part، parce que بها براجلها عندهم قضايا عظيمة جدا. وبعثوا لي من البارح لليوم جميع انسان اذاته سرقاته ودارت له بعث لي. عباكم انني قاعدة في امان الله، يبعثوا لي الناس les preuves، les preuves، les preuves، les preuves، الشهود، les preuves. وعلاش عليكم؟ اذا في كمية شر عظيمة كيما هذه راح تلقيها بعيده، لا تلقيها عليا انا. واش درت انا؟ درت فيك غير الخير، الخير تاع ربي اكل درتو فيك انا. عباكم كي جابت les invités تاعها في المهرجان، انا بطوموبيلتي درتها، دايرة عندها شوفير، ندي ونجيب في الناس، وبلا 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 مليون الف حاجه. اقسم لكم بالله يا البنات، والله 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 ونرفد دواصلي وعندي والشهود اللي راهم عندي، غير تترفد غدوه، تترفد غدوه بها براجلها. مادام راكي دايرتها كحلة كاع هكا، علاش راكي ترجلي في les réseaux، تهضري فيا وتاذي فيا وانا درت فيك غير الخير؟ علاش راكي تاذي في روحك، في وليداتك؟ وعلاش؟ انا نقول لكم هذه ونراح، اللي يحب يركب الموجه يركب، اللي تنفح لها وتبان لها بلي انا هدرت عليها تخرج تهدر عليا، اللي تنفح لها تقول مايا دارت لي تجي تهدر. بصح انا نقول لكم حاجه، ال manager، les طلابز، les pages هادوك، وانت يا الخياطه، اقسم لكم بالله العلي العظيم و devant tout le monde، قدام العالم كامل اللي راهو يشوف فيا، والله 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 نتوما تهضروا يا ما تسكتوا، mais انا والله ما نسكت على حقي ونتابعكم قضائيا لاخر يوم في حياتي. كنا نعرف بلي قعد لي شهر ونموت، شهر نضمن انا به بلي تتعاقبوا وتحاسبوا على كل حاجة درتوها لكل وليه في ال social media، parce que ديروا في بالكم بلي جميع عصابه، علاش سميتهم عصابة اشرار؟ parce que مكونين جماعة اشرار هدفها تشويه بنات الجزائر بالوحده. اي influenceur تطلع شوية تحبس ما تخدمش مع ال manager تاعهم، اي influenceur تطلع شويه، اي انستغرام تطلع شوية تبان وما تكونش تخدم مع ال manager هذيا، واش دير؟ تسلط عليها هاد الناس. وهاد ال manager سنين وهي تخدم en noir، عندها quelques mois ملي دارت واحد ال registre de commerce خرده، business بلا بيروات، دايرة comme si registre de commerce، ni bureau ni rien du tout، تخدم les influenceuses وتدخل في الملاير. كاين même دراهم ما يدخلهم من واحد البلاد، هذيك حاجة واحدة اخرى كامل، على ظهر les instagrameuses اللي يخدموا معاها، واللي ما يخدموش معاها دير لهم كيما دارت لي ليا. هاد الحكاية انا كامل من ال début، من قبل رمضان ونروح كامل، هي دارتها لي هي وهذوك الزوج تاعها و clique تاعها. انا ما نقول لكم والو، انا pour le moment ما قدرتش نمد لكم اكثر من التفاصيل من هكا، parce que كلش راهو في القضاء. دوك انا مور الشرع كي طلعوا يشارعوا بالوحده، مور الشرع نجي نحكي لكم كلش بالتفاصيل وبالورق. انايا ما نقولش فلانه قالت وهضرت فيا ودارت لي، non، انا نجيب لكم jugement تقراوه وتسمعوه. هدرت على ال manager، la grosse tête تاع كاع الحكاية هذيا، راهم يبعثوا له les marques اللي ارنكاتو، اللي سرقاتو، اللي تقولوا 50 مليون ندير لك deux stories و un reel ولا 3 stories و un reel، وتدي تمسح له فمو، دير له story وتبلوكيه. ليه les marques اللي سرقت لهم دراهمهم، تقول لهم عندي فلانه، نجيب لك فلانه وفلانه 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 وفلانه، بعد تاكل له كاع دراهم وتدي من عنده الشاك ولا تدي من عنده شكاره تاع دراهم وما تولي ما ترفدوش تليفون. راهم العجب تاع les marques راهم يبعثوا لي باش تعرفوا واش راهم يسرقوا دراهم ويدخلوا دراهم على ظهوركم. العجب العجب، راني نقول لكم العجب. Dommage que j'ai pas droit نحط، parce que les marques كاع ما يحبوش نحط اسماواتهم، بس نحط لكم les vocaux، les captures تاع كاع les marques راهم يبعثوا لي. انا نقول لكم حاجه، تحبسوش، كملوا، ما تحبسوش كاع، كملوا فيها، كملوا طلعوا les abonnés، كملوا طلعوا لي les vues، وانا نكمل نطاكيكم en justice. نقسم لكم بالله، نقسم لكم بالله ما راني سامحه في حقي، ما راني ناسيه وما راني صابره عليكم ولا راني ساكته. نتالبكم ونتبعكم بالقانون jusqu'à la dernière minute من حياتي. سمحوا لي صحاباتي على هاد l'énergie négative. انا je suis pas comme ça, c'est pas mes trucs, mais لحقت العظم خلاص. عبالكم في رمضان ما خلاو بابا من قبرو، ما خلاو خويا الكبير مسكين في دارو بوليداتو، ما خلاو اختي، حبوا يديروا لي عداوة معاها. انا اختي نحبها بزاف، عندي غير هي. ما خلاو يما مسكينه، ما خلاو خواتاتي ولا خوتي الصغار، ما تلقوا حتى واحد في ماليه. هادو تقولوا لي سمحي لهم، ما نسمحش، ما نسمحش، والله ما نسمحهم. Finalement, vous adorez politique. ستوتات نتوما، ستوتات كبار البنات. نلحقوا لاخر فصل من سوق ال politique السوشيال ميديا. نولي منين داك ندير لكم politique، انا على بالي وليتو تموتوا على ال politique، تحشموش نتوما. نلحقوا لاخر فصل اللي هو يقول وحده من هذوما، وحده مازال ما هضرتش عليها، هذا وين حاب نهضر عليها. وحده من هذوما قالت لهم: ها كامل كلاونا لحمنا، والله غير كامل كلاونا لحمنا. ما باليش، ما كملتش. قالت les pages واش حطوا عليها: انت كلينا لك لحمك، انت كلينا لك حنا لحمك، انت صاحبتك انتيمتك انت كليتي لها لحمها وسرقتي لها ال fiancé تاعها وخرجتي معاه وقدامي وانا نشوف. سرقتي راجل طفله شهوره قبل عرسها وتجي تهضري هنا، ما تحشميش وتقولي كلاونا لحمنا. انت كليتي لحم نص l'Algérie، انت صاحب. تحبي نحط لهم يشوفوا؟ تحبي نحط لهم؟ تحبي نعيط لها لصاحبتك وتجي تهدر هنايا؟ كيفاش انت تقولي كلاونا لحمنا وانت كليتي لحمي واللي وكلتك وشربتك وخرجتك وسقت بك وديتك المستغانم وعملت لك وقفت معاك ودرت لك، فجأة نط الصباح درتي عليا ودرتي لي مشاكل كبار وانا je te connais même pas. انا وحده كيما انتيا دارت على صاحبتها دوره تاع ذيابه ودات لها راجلها شهوره قبل عرسها وانا نشوف ونسمع. لا اله الا الله محمد رسول الله. ويا ما تستندتي واحد اخر تجي تهضري على الشرف وعلى اللحم وعلى انت مهبوله انتيا، تبقى بنتي psychopathe. ما غلطوش كي قالوا لي صحاباتك كاع بلي انت مهبوله، وغير ما عندها يومين 3 ايام زادوا داروا عليك كاع صحاباتك ومازالكي مازالك ما تحشميش. انا شوف، انا ندور على حتى وحده parce que نتوما ماشي صحاباتي، ما نعرفكمش. انا نخليكم دور، انا نخليكم، انا ما ندور على حتى وحده، انا ما نفضح حتى وحده، c'est pas mon délire. انا ما تهمونيش، انا وحده فيكم elle existe pas dans ma vie، ما تكزيستيوش عندي. انا نطلب من ربي حاجه: اضرب الظالمين بالظالمين وخرجني منهم سالمين. ان شاء الله ربي يضربكم بعضاكم parce que نتوما كاع la même qualité. شتوك شكون دوروا على بعضاكم كاع، خليكم هكاك في بعضاكم وقعدوا قولوا ما يا قالت، اقعدوا قولوا. ما راكم لا تزيدوا با، ما راكوش تنقصوا فيا، راكم تزيدوا فيا. اقعدوا تزيدوا وكل واحد يدير اللي يقدر عليه. شوف، انا ندير اللي نقدر عليه وانتم راكم ديروا اللي تقدروا عليه. Imaginez، نسيت نحكي لكم هذه واش داروا لي في رمضان. لحقوا لوين كونتاكتاو ال fiancé تاعي، كونتاكتاو الطفلة اللي كانت تخدم عندي، l'assistante ديالي. لحقت وين ولات تدور مع l'assistante ديالي باش تعطيها des informations عليا. Hi, hello, how are you? Hi, good evening. Hi sir. لحقوا وين ولاو كونتاكتيو ناس اللي يخدموا معايا، ناس اللي قراب ليا. علاش؟ باش يدوروهم عليا. تخيلوا، وهاد الناس كاملين جايين يشهدوا القضيه. نهار يوقفوا هادوما les minables. تخيلوا، تخيلوا. زيدكم هادي، بعثوا لي واحد داري ديك خطره يومين ولا 3 ايام قبل، bon ماشي يومين ولا 3 ايام، قولوا واحد 5 ايام 6 ايام قبل العيد، قبل juste قبل ما نطلع لندن. بعثوا لي واحد داري هكا مع الصباح. فتحت الباب صبت واحدة عند باب داري. كنت راقده في داري في رمضان مع الصباح، يصوني الباب. انا pour moi الخدامة جات. فتحت الباب وجيت داخله هكا، نقول لها انا تدخل، نفتح لها الباب وتدخل وحدها. حاول جاتني prise de conscience، درت نصيبو راجل. حبك وليت تجري نغلق الباب، دار لي رجلو عند الباب. وانا ما باش كيفاش ربي عطاني القوه، كنت في الموت ب l'anémie. خبطت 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 الباب، خبطت له على رجلو، طب هو جبد رجلو، انا خبطت الباب تغلق. بديت نطل، يخبط في الباب يقول فتحي فتحي. هذيك الخلعة اللي صارت لي ذاك النهار ربي اللي عالم. عيطت نجري في التليفون les agents sécurité، طلعوا له، رفدوه، هبطوه. كي هبطوه داروا له، هضروا معاه، زيروه، نحاولوا la carte et tout. قال لهم بلي وحده من هذوما هي بعثاتو، parce que قالوا فتحي فتحي نسحقك، c'est urgent فتحي. لا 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 لا، سحقك برك على جال الخدمه. هذاك النهار جوزتو اباك هذيك الدقيقه، رحت direct شريت billet. حبوا يهبلوني اباكم، انيمي فقت نص رمضان complet ما صمتوش على جالهم. الموت شفتها.